مطرنا بفضل الله ورحمته، مطرنا بفضل الله ورحمته، مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم لتحيي به البلاد، اللهم لتحيي به البلاد، اللهم انشر رحمتك بين العباد. دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لم يزل واحد ماجد قابض باسط حاكم عادل كل ما شاء فعل ظاهر باطن خافض رافع سامع عالم ما بحكمه ميل أول آخر ليس له منتهى جل ما له شريك ولا له مثل بعد لطفت بنا ربنا افعل بنا كل ما أنت له يا إلهي أهل يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء أسألك بالذي يا إلهي نزل به على المصطفى مع شديد القوى واسألك بالذي دك صلب الجبل الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو ثم حسن العمل واسألك غاديا ماديا كل ما لج فيه الرعد حل فينا الوجل غادي صادق غادق ضاحك باكيا كلما هل منه هطل المحس المرث المحن المرث عاميا ساميا آليا متصل واسألك بعد ذا عارضا سائحا كالني دقاق مثنى سحابه طبل دائر حائر عارض ضائع كل من شاب برده تخاطف جبل من سحاب حبوب صدوق جفول عريض مريض وني عجل كني مزنه إلى مرتد مرتكم في ميدان السداد ميرات الحلل ناشي غاشي سداه فوق السها كني مقدم سحابه جرج العجل مدهشم مرهشم مرعشم من عشم مدهشم مرهشم مرعشم من عشم لمع برقك ما سيوف هند تسل كني نثر الطاها يوم هب الهوى بزفيري من جبل وارتهش واشتول كلما اختفق واصطفق واندفق واستاهل وانتهل إنها ملك الهلل أدهى من مظلم موجف مركم جور سيله عم الوعر والسهل به حط الحصى بالوطى من عالم حي بالرفا والغذا بالشلل أحين مرتوى واستوى واغتوى واستقل وانتقل محل المحل بعد ذا آخر ما حمي جور ما ثم يشيل الشجر في ميسيل البحل كلما ازدجر وانفجر وانفجر ما هي حط الحجر في جنوب الجبل والفياض اخصبت والرياض احشبت والركايا رجعت والمدن استاهل والحزوم اربعت والجوازي سعت والطيور اسلعت فوق زهر النخل كني وصف اختلاف الزهر بالتلا وانفروج الزوال يتفل بعد ذا علاها مرهش قالط في بيقا يرفع من سماك العزل بعد هذا يحل السلال الدلال قدر شهر سقى راسيات النخل راسيات المثاني طوال الخطوط مستطيل المقادم جريد النضل حيثهن الدخائل لا ما بدا فالدهر ما يجر الهدير الجمل تغفني به رجال بواد الحريق تغتني به رجال بواد الحريق انظروا من كرامين إلى المحل هم جزال العطايا غزار الجبان هم لباب لضيف بليل هاشم يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء استجب دعوتي إنني مبتل بمحى سيئاتي واعف عن زلتي
فإنني يا إلهي محل الزلل، فالذي مد فيك إلهي فلا خاب من مد فيك إلهي. أمل اهدني يا إلهي فإني أقول دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل ثم ختم الصلاة على المصطفى. عد من سحاب سدوق وهل دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لن يزل واحد ماجد قابض باسط حكيم عادل كل ما شاء فعل ظاهر باطن خافض رافع سامع عالم ما بحكمه يد أول آخر ليس له منتهى جل ما له شريك ولا له مثل بعد لطفك فينا ربنا افعل بنا كل ما أنت له يا إلهي أهل يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء. أسألك بالذي يا إلهي نزل به على المصطفى مع شديد القوى واسألك بالذي دك صلب الجبل الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو ثم حسن العمل. واسألك غاديا ماديا كل ما لج فيها الراعد حل فينا الوجل غادي صادق غادق ضاحك باكيا كل ما هل مزنه هطل المحث المورث المحن المورن عاميا ساميا آنيا متصل. واسألك بعد ذا عارضا سائحا كالني دقاق مثنى سحابه طبل دائر حائر عارض رائح كل من شاف برقه تخاطف جفل من سحاب حقوق صدوق جفول عريض مريض وني عجل كني مزنه إلى مرتدم مرتكم في ميدان السيدة داميرات الحلل ناشي غاشي سداه فوق السها كني مقدم سحابه جرج العجل مدهشم مرهشم مرعشم من عشن مدهشم مرهشم مرعشم من عشن لمع برقك ما سيوف هند تسل كني نثر الطاها يوم هب الهوى بزبيني من جبل وارتهش واستول كلما اختفى بمصطفى وانتفى بمستاهل منتهى الإنهام كالهلل أدهى من مظلم موجب المرت من دور سيله علم الوعر والسهل به حط الحصى بالوطى من عالم خيل بالربا والغابات الشلل أحين مرتوى واستوى وارتوى واستقر في قلب محل المحل بعد ذا آخر ما حميد ما في يشيل الشجر في مثيل البحر كلما انفجر وانفجر الله حق الحجر في ذنوب الجبل والفياض اخصدت والرياض اعتدت والركايا رجعت والنجم مستاهل والخزوم اربعت والجوازي سعت والطيور اشجعت فوق زهر النخل كني وصف اختلاف الدهر بدلا وجود الجوال تفل بعد ذا علاها مرهش قالت في بيقا يرضى عن سماك العجل بعد هذا يحل الدلال بدر شهر سقى راسيات النقب راسيات المثاني طوال الخطوط مستطيل المقعد الجريد المضر حيث هم الذخائر لا ما بقى بالدهر ما يدير الهدير الجمل تغفيني به رجال بالواد الحريم تغفيني به رجال بالواد الحريم من قرون كرام ميلاد المحل هم جزال العطايا غزار الجفان هم لباب لضيف بليل هاشم يا مجيب الدعاء يا مقيم الرجاء استجب دعوتي إنني مجتهد من سيئاتي واعف عن زلتي فإنني يا إلهي محل الزلل فالذي مد فيك إلهي فلا خاب من مد فيك إلهي أمل اهدني يا إلهي فإني أقول دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل ثم ختم الصلاة على المصطفى
عد من حسحاب صدوق وهل